يلا 1 2 3. اليوم بنركب معاكم ليجو البيت الجديد. لا مكتوب هوجورتس كاسل. كيف أنا وعيالي لا تحدي. إذا ركبته أنا بشتري لك واحد، إذا ركبته أنت الحالة. بس البيت الكبير. يلا دحين فتحناها. الطبقة الثانية. هذه واحد 1 2 3. في ثلاثة. مستقات تشوفها. دقيقة عشان أعرف هذه فين. السجاد. يا ماما شوف. دقيقة. أول شي نشوف رقم مع 1 كذا. هذه. 2. أنا أعطيني 3. إيش يقولون؟ البلوك كلهم هنا. أول شي نبدأ رقم 1. شوف البلوك كذا. سوي بيت كذا. سوي يلا علم ادخل. أيوة. أحد يلاقي السلوات. أيوة. أول شي تسوي الشخصية. أنا أسويها كذا أتحط بعدها ترسم. ابدأ بأول مكعب. ايوه بس يجيب انا لك الكتالوج. ما لقيته، ما ادري فين. لا موجود. رقم 1 ايش هو؟ هذا رقم 1 ذا. جيب اللي زيه كذا. انا لقيت هذا. وينه؟ ايوه شكرا. اعطيه الثاني يركبه. هنا عرفت عبد الله ركبنا العليان. ما تعرف. لا تعرف ان شاء الله. طيب انت قل له حطيه هنا. حطيه هنا. بس شوف فين الجهة هذه. ايوه ادري. وكذا هذه شباك. كيف هذه أنا جبت سلوزية من عمر 8 سنوات فما فوق. هو كيف شلون يزبطها ولا لا؟ لا نسويها مشغول. شوفوني. المهمة أحسنت يا حتى. أنا مساعدة شوية. يعني طبيعي مو ولا. بس هذا صعب. حلو الصفحة التاسعة. شوف الشيء ماما. هذا الشيء منين ولا لا قلنا حسيت دائما تركبها. إن شاء الله ما سويتها تشتري لي عشان أركبها. خلاص مو دائما بلعب بالسوني. ايوه شاطر. ايوه هنا جبت حليب وكوكيز. كوكيز من نرجع المايكروفون. ما تبغين ايش تبغين انت؟ حلاوة ما تنفع الحين في الليل. يلا نبدأ. يلا نكمل. خلصنا. بس باقي شوفوا خليه يشوفون المشية. بس نفتح الزر الثاني يمنع عشان الزر الأول. طبيعي كل شيء على طول طويلة. واو ايش الصفحة؟ أول شيء إن كل كرتون من ألعاب هاري بوتر كوليكشن بروتين. في واحد منها أب هاري بوتر. اسمه تطلع لي. في أبات والله حلوة. يا أم وأبو. هذه مرة ما طلع لنا. اللقطة حقت هيرموني ورون لما تقول له يقول كلمة وينغارديوم لافيوسا not لافيوسا. انتم متابعين تشترون هذه اللعبة هذه خطيرة. هذه 7 سنوات نسوي كل خلصنا. شوف هذا بقي الكيس الثالث وخلاص حتى لازم ينام.
أمس ما نمت. لا. شوف. يلا بكرة تقومين إن شاء الله تكملين. أحسنتي حتى. بطل بطل ما شاء الله عليك. ولا شوف الباب. عجبك الباب؟ شوف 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 شوف. هاي. شوفوا كذا. شوفون. يلا مع السلامة. صباح الخير. الحين بدأنا نكمل آخر جزء. خلاص ما بقي حاجة. كيف؟ طيب كذا هتان خلص أول لي قولون. ايش هذا باقي؟ يلا كيف؟ هذه كذا تنحط شي أبغى كذا زي كذا. ماما أبغى أشوف ماما كثير. أبغى أشوف ماما كثير. ماما أبغى هذه كلها. بعد ما خلصنا. لا خلصت خلاص. لا باقي شوفي. لا هذه الزائدة اللي زايد منها عشان إذا ضاعت نشوف. أيوة يعني. إلا والله باقي. شوفوني.